يصنعه الرجاء الرياضي البيضاوي. هنا نشاهد بوشروان وجول اول ياتي في المباراه، هشام بوشروان. هذا خليل شمام، زياد الدرماني، العربي جابر، سيف الدين الشماري. الهجوم للترجي، اختيار العملية ومايكل إيرام ويحقق الهدف الأول. مايكل إيرام ويسجل الهدف الأول للترجي في أقل من دقيقة، بعد مضي أقل من دقيقة في الشوط الثاني، 45 دقيقة وبعض الثواني يحقق الهدف الأول للترجي. كان هجوم سريع للترجي من الجهة اليمنى والتوزيع على مستوى منطقة ال6 أمتار. مايكل إيرامو يجد نفسه طليق، يعدل العملية. زياد الدرباني يوزع داخل منطقة العمليات، طليق استغل الفرصة مايكل إيرامو يحقق الهدف الأول في هذا اللقاء. هدف سريع مع انطلاقة الشوط الثاني للترجي، أقل من دقيقة منذ انطلاق الشوط الثاني، 45 وبعض الثواني. قلت نستعرض مع تشكيل الفريقين: حمدي القصراوي، خليل شمام، زياد الدربالي، العربي جابر، سيف الدين. خليل شمام، خليل شمام، روقة ثانية يوصلها لمجدي تراوي، ثم سمع الدربالي يرفع الكرة، يانيك نياغو، الهدف، الهدف الأول للترجي. ممتازة العملية من بدايتها من خليل شمام إلى أن وصلت إلى سمع الدربالي. من الخلف ثم جوزي كلايتون يوزع، الهدف الاول، الهدف الاول كانديا تراوري. كانديا تراوري يخرج كالسهم امام الحارس بكيفيه سريعه جدا ويغلط الحارس. اذا تتغير النتيجه في الدقيقه 39، تغيب 39 وبعض الثواني. اذا الدقيقه 40، قبل 5 دقائق من نهايه الشوط الاول، تتغير النتيجه وتصبح هدف ل0. ثم بهته من جانب دفاع فريق النجم الرياضي الساحلي ويخرج اذا كالسهم الكانديا تراوري. موجوده لنصره فريق الترجي الرياضي التونسي. شوفوا كيفاش الترجي بذكاء كبير ياسر بعيد عن الاجواء كانت، وذكاء من مايكل إيرامو، بالرغم من الحارس حب يسكر له الزاويه. شوفوا الدرباله يقدم باش يسكر الزاويه، لكن كانت في زاويه مستحيله وتصل الكره الشباك، معلنه عن الهدف الثالث لفريق الترجي الرياضي التونسي. 3-0 وثنائيه، وفي 24 مباراه 18 هدف. الكرة بحوض كانديا تراوري، يحاول باش يوزع الخلفية ولساني، ساني، فرصة للترجي التونسي. ثم توفيق الهمامي، توفيق الهمامي، توفيق الهمامي في القائم الأول، وفرصة ساني وجه لوجه، والهدف الثاني. ساني وجه لوجه، وغلطة مرة أخرى من الدفاع، ويكون الهدف الثالث في الوقت البديل. عمر ساني يهدي هدف ثمين وثمين جدا لفائدة الترجي الرياضي التونسي. إذا كانت تنتهي المباراة هكذا يشبكون هدف البطولة. سيف الله المحجوبي تربح على مايكل إيرامو، لكن مجدي بن محمد. DJ David en remix. توسيع إلى علي زيتوني، مايكل إيرامو. لاعب النجم في بداية الموسم من فريق الترجي الجرجيسي. تقوى الهجوم على افول، هذه كرة خطيرة، يوسف المساكني، هجمة خطيرة الترجي، والهدف الأول، افتتاح النتيجة عن طريق أسامة الدراجي. هدف أول لصالح الترجي، توقيع أسامة الدراجي في الدقيقة 42. شفنا عملية ممتازة في دفاع النجم الرياضي الساحلي، تدرج بالكرة وأسامة الدراجي من شباك فارغة نادر يفتتح باب التسجيل لصالح الترجي. شكون اللي العملية؟ شكون اللي بها؟ يوسف المساكني. فيها في اتجاه اوري بيانفونو، اوري بيانفونو خطير على دفاع النجم وكزافي يتدخل، ومازال الخطر، والهدف الاول، الهدف الاول لصالح الترجي التونسي. خليل شمام يتمكن من افتتاح النتيجه في 17 دقيقه لعب. في 17 دقيقه خليل شمام يعطي التقدم للترجي التونسي. كرة راجعة من دفاع الفريق. من هناك من الجهة اليسرى وسام والتصدير.